انا اختبرت البول بتاعي لقيته بول اقوى من ال 92. السلام عليكم يا جماعه، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بصراحه انا جايب لكم النهارده حاجه تجنن. بصراحه تجنن يا جماعه، انا اتجننت. انا مش شخصيتي. تعالوا نشوف، يلا بينا. طبعا انا عملت اختراع ده انا قعدت فيه سنين. الاستاذ عمل اختراع قعد فيه سنين يا قافل عيني، على نفسي. وقافل على نفسه. يعني قافل على نفسي، قاعد في اوضه 4 حيطان. قاعد في اوضه 4 حيطان. منطقيه لوجيك يعني، ما هو فيش اوضه مثلا 10 حيطان. انا عمال ببص لشقه الاوضه كام حيط. الله يبارك لك يا عم، بوظت دماغي. طب تعالوا نكمل. عمال اعمل اختراع الحمد لله ربنا اكرمني وتوصلت انا ومجموعه من زمايلي ماشي في الاختراع اللي انتوا شايفينه ده. الله ينور عم خلاص سامح. احنا طبعا الله ينور يا عم سامي، الله يبارك لك. انا مش عارف هو بيقول له الله ينور عليه، بس يلا بينا نكمل. شلنا التانك. خلاص المكنه دي انا هتمشي من هنا ورايح بالازازه دي. الازازه دي بتخليك تمشي قد ايه؟ ممكن تمشي شهر ونص. ازازه هتخليه يمشي شهر ونص. الله يبارك لك يا عم، الله يبارك لك، الله يبارك لك. ده احنا تعبنا من كتر ما البنزين عمال يغلى. قول يا عالمي، قول. شايف؟ ماشي، يعني ممكن تمشي لك 200 300 كيلو ايه، وعن تجربه. 200 300 كيلو؟ ده سكه سفر يا عم. قول يا عم، قول، عايزين نوفر. الله يبارك لك. طبعا احنا عملت الاختراع ده بحاجه انتوا مش هتصدقوها. حاجه مش انسى هتصدقها البنزين خالص. 80، انزل 92، وانا انسى. جاهز في اي اختبار. واي حد عايز الموضوع ده انا تحت امركم. طبعا الاختراع ده الحمد لله انا عملته ازاي. دي ازازه وادي الخرطوم بتاع المكنه يعني. ازازه وخرطوم. الراجل ما غلطش في حاجه، هو بيخترع ازازه وخرطوم. ما تيجي نشوف ونكمل. انا ما عملتش حاجه غير كده. بس الازازه دي جواها ايه بقى؟ الازازه دي جواها ايه؟ جواها ايه بقى؟ فيل؟ لا مش فيل. تعالوا نشوف. بول. جواها ايه؟ لا، ما هو اكيد قال حاجه غلط او غلط الراجل. كلنا بنغلط يا جماعه، يعني نعذره. تعالوا نكمل تاني، يمكن نصحح الامر يا جماعه، معلش. بول. انا اختبرت البول بتاعي لقيته بول اقوى من ال 92. اختبر البول بتاعه وطلع اقوى من 92. ده بول ايه؟ ده بول ايه حاجه محترمه الله ينور عم سامح. الله يعني ينور يا عم سامي. أنا عملت البول بتاعي الله ده. ينور. طبعا انا الكميه دي كلها مش بصيرها في يوم بليله. لا ده ممكن. الكميه دي ايه؟ الكميه ايه؟ ده انا اتعرضت للتلوث السمعي دلوقتي، مش بيت ايه؟ حاجه محترمه الله ينور عم سامح. يعني انا عملت البول بتاعي ده. طبعا انا الكميه دي كلها مش بصيرها في يوم بليله. مش بيت سيارة يا جماعة، انا اسف على اللي انتوا سمعتوه ده. عم سامي مش بيتصيرها في يوم وليلة. يعني لك ان تتخيل بقى التصييرة كل مرة بتبقى قد ايه. لا ده ممكن اقعد فيها اسبوع. يقعد فيها اي أسبوع. انتاج يومي عندي بحطه. انتاج يومي بيشتغل في على الإزازة- كرش. يعني الانتاج اليومي بيطلع من الكرش، بينزل. ديا وبتشغل المكنه. طبعا زي ما انتم شايفين جربها لهم كده، بتوع هو- عشان مش هيصدقوا. لا بص، هو بقى في الخلفية بيقول له ايه يا عم سامي؟ جرب لهم عشان هما مش مصدقين. عم سامي شغل المكنة عشان هما مش مصدقين ان انت بتطرطر في التانك. يلا يا عم سامي. اهي بتمشي اهي، بصوا بص والصوت. تمشي ازاي. بص يعني قرب كده عليا، قرب قرب. اسمع الصوت اهو. طرطرة زي ما هو بيقول. الصوت شغال. يعني انا مش بضحك على حد، انا تحت امركم. الاختراع ده موجود، بس الاختراع ده عليه ماده كيميائيه. البول بتاعي اعلى من ال 92 وعليه ماده كيميائيه عاليه جدا. اي حد عايز الموضوع ده، انا طبعا في ناس دلوقتي والله انا حاسس كده ان هو بيصور ان المكنه دي هتروح مفرقعه بيه ويموت شهيد البول. ما تفهمش هو هيموت ازاي، بس هو يقول لك ايه؟ الحق يا عم، الراجل مات عشان كان بيعمل اختراع. والناس بقى ايه تقعد بقى. انت عارف بقى في ناس زياطه بقى تقعد تقول لك شهيد يا جدعان، شهيد ده كان
كمل. عايزه تاخدني امريكا، في ناس عايزه تاخدني امريكا، استوضع في ناس أمريكا. بتتحايل عليا تاخدني استراليا، يعني إيه في ناس أمريكا بتتحايل عليا يا تاخدني عم؟ الصين. انا الحمد لله في ناس بقى دلوقتي بالسنبلاوين. عصابات من بلاد بره عايزه تاخدني. ليه بقى؟ أيوة، لان عايز صح. استفيد بالعلم بتاعي. ان شاء عايز الله تفيد باذن الله بالعلم يا رب بتاعك. انا هفيد بلدي، انا مش هسيب بلدي وافيد بره. ماشي. بلدي يا بلدي. ايه رايك يا عم سيف؟ هنا الله ينور يا عم سيف، الله ينور. مين؟ هو انا بصراحه انا مش مدرك ان في مكنه ينفع تمشي بالبول، وحاسس ان هو ترند من الاخر. انا بجيب لكم من الاخر يعني. حاسس ان هو ترند عشان يعني ترند ونجيب تفاعل ونجيب لايكات والناس تتكلم عليه زي ما انا بتكلم عليه دلوقتي. و... وانا مش مدرك بصراحه ان انا ابقى انا مثلا عندي مشوار مهم، وانا زي ما هو بيقول كده مش محصور. طب انا هعمل ايه؟ هروح المشوار ازاي يعني؟ ايه؟ اخبط على جاري واقول له معلش يا باشا بس معلش في الازازه دي طرطر لي شويه عشان انا عندي مشوار. معلش يا باشا الناس لبعضها، ويعني ترطر لي في يوم وترطر لك في يوم، كلها بتطرطر لبعضيها يا باشا يعني معلش. مش مدرك، انا مش مدرك بصراحه ان في واحد ممكن يخترع حاجه زي كده، ومش عارف. بس يعني خليني كده مستني رأيكم في الكومنتات، وما تنساش تعمل لايك وشير يعني ضروري جدا. يلا سلام عليكم.